أنا واحدة عندي 65 سنة، اتفضلي اتفضلي. ومرفوع عليا قضية طرد. أنا مرفوع عليا قضية طرد، وأنا زوجي معايا شهادة وفاة زوجي وأهلي، وأنا ما عنديش مصدر رزق إن أنا أسكن برا. وصاحب البيت ده جاب لي جلطة، قعدت 4 أيام في غيبوبة، والمحضر لما جاني في رمضان اللي فات شالني وحطني على الكرسي لان جالي غيبوبة سكر، وامراض الدنيا كلها جاتني بعدها. رجلي ضربت ورا من وش الرجل لغاية الركبة، اتبهدلت اخر بهدلة. والله العظيم يا بنتي قعدت 4 ايام ما باكلش وما بشربش، لاني انا اهلي كلهم متوفيين. والدي من طنطا وامي من المنصورة، وجم عاشوا هنا في القاهرة لغاية لما توفوا يعني. وحتى اخويا واخواتي اللي بنتين توفوا، ما عادليش حد في الدنيا. وزوجي كان الضرايب حجزت على المصنع اللي كان عنده وما سابلناش حاجة. وانا عشت مع الراجل ده صاحب البيت ده، قهرني وهو وولاده. الراجل ابوهم ده كان رافع عليا قضية وعلى العمارة كلها بعد ما خد الخلو مننا، ومش كاتبه ولا ذاكره في العقد. وكل حاجة في الشقة احنا عاملينها، البلاط عاملينه، البياضة احنا مدينا الشقة على المحارة، الإزاز عاملينه، البيبان عاملينها، الشبابيك، كل حاجة في البيت، حتى الإشاني بتاع الحمامات والمطابخ احنا اللي مركبينها على حسابنا، وكل حاجة عاملينها والله يا بنتي. في الآخر الصفرة بيا دلوقتي آخر، راح رفع عليا قضية وأنا ماليش حد في الدنيا خالص. فاضطريت اعمل ايه؟ اضطريت، انا ما كنتش بشتغل خالص ولا عمري اشتغلت. بقيت انزل اخد حاجات من شركات، مدير التسويق بعمولة 1/4 جنيه. بقيت الف من 7 الصبح ل1 بالليل في الشوارع، مصالح حكومية ومدارس، والف عشان اجيب 20 جنيه، اسيب له 10 جنيه عشان الايجار، واشيل ال10 جنيه. لقيت انذار على باب الشقة مكتوب ان عليا قضية. ربنا يكرمه القاضي، اللي ربنا يديله الصحة والعافية يا رب، ويرزقه من واسع فضله، ويرزقه من حيث لا يحتسب. كسبني القضية وقال ان الامتداد يمتد للست دي، مينفعش يترفع عليها قضية تاني، لان انا من 96 معايا وصل بسنة، ومعايا وصولات دفعها في المحكمة، والراجل ابوهم ماضي وباصم، ومعايا الوصولات دي شايلاها عند ناس يعني. مم. والسكان اللي كانوا برضو كده برضو كسبوا القواضي منه. المهم، جه بقى دلوقتي الراجل اتوفى، ولاده الورثة رافعين علينا قواضي كلنا. انا جاب لي جلطة وسكر وضغط ومشكلة في الكبد، ورجلي الاتنين مورمة، بقيت ماشية على عكاز، اللي كنت بمشي انزل السلم اجري. ومن ساعتها وهو بيدفعني ايجار في المحكمة. ابنه رفض يستلم وقال لي الشقة حلت في عيني وانا هاخدها منك غصب وافترى. وفي كلام كتير بقى مش عايزة اتكلم بقى هنا على عام قدام الناس يعني. كلام كتير وحاجات كتير انا يعني عندي الدلائل بتاعتها. وجاري تاني برضو اول ما سمع ان جاله الناس يمشوه، دخل العناية المركزة. يعني احنا كلنا تعبنا نفسيا، لان البيت ده وطني، وطني، بيتي اماني لو انا واكله اي حاجه. على فكره انا عايشه على بتاع الفول من تحت البيت، ما عنديش بطاقه تموين اجيب منها حاجه، لان هو ما كانش مخلينا عايزين حاجه، وقال لي سيب البطاقه دي للناس اللي محتاجينها. كان كل حاجه بيجيبها لي بالشهر والله. فانا عايشه على بتاع الفول بشكك منه، وبشكك من بتاع الخضار. انا ما عنديش مكان انزل اقعد في الشارع، بس انا غلبانه، انا واحده غلبانه ومعايا كل، طب انتي يعني دلوقتي انا بدفع موجودة جوه الميه. الشقة ولا انتي موجودة جوه موجوده الشقة ولا والمحامي. دلوقتي بره؟ اه، لا لا موجوده، والقضيه بتاعتي ربنا يستره. محامي ماسكها لي مجانا. ربنا يعينك يا رب ويبعد عنك كل شر. كلنا حاجة. فندم بعد اللي سمعته ده ما انا عارف اقول ايه. ايوه ما السلام هو بدون نقاح. طبعا. باور ايه السؤال؟ عشان أنا مش فاكرة ان انا عارفة السؤال، فاستأذنك بس تقولهولي. اه موضوع لم يحسم بعد، لسه. احنا لسه. لسه مدام رئيس الجمهورية ما صدقش لسه. يبقى لم يحسم بعد. هنشوف الدنيا بس هتوصل لفين وتتحرك فين يعني.
موضوع قاضي الامور الوقتيه يا جماعه، قاضي الامور الوقتيه بس هو قاضي سريع شويه، يعني زيه زي اي قاضي. لازم برضو المالك يقدم اوراقه للقاضي ده، لو مع المالك ما عندوش اوراق مش هيعرف يقدم للقاضي. يعني يقدم اعلام الوراثه، يقدم سند الملكيه، يقدم توكيلات من باقي الورثه. يعني الورثه لو على خلاف المؤجر ده او المالك ده مش هيعرف يروح لقاضي الامور الوقتيه. الحكايه مش سهله قوي زي ما بيصوروا البعض، لا الحكايه مش سهله. واحنا ان شاء الله في انتظار قرار رئيس الجمهوريه. اذا صدق على القانون يبقى الخطوه اللي بعد كده المحكمه الدستوريه. مفيش اي تسريبات. 2020 الامارات ادت ايه 5000 جنسية اماراتية ل5000. ماشي، نعمل ايه بقى؟ ان هم هيجوا عندنا هنا باسم ان هم اماراتيين. طيب انا عايزه اقول لكم حاجه، دي الجزئيه اللي انتوا بتتكلموا فيها دي شغله المخابرات وشغله امن الدوله، هما اللي يبحثوا في الامور دي. انت عايز تقول علشان تقول ان المستثمر اللي جاي ده مش هو اللي جاي بالوجه الحقيقي، الناس كلها عارفه الحكايه ماشيه ازاي. فاحنا ما تدخلوش نفسكم في امور فرعيه تضيع حقك، لان حضرتك رايح تتخنق في خناقه تانية ان الامارات ادت الجنسيه لمين. طب ما تتخنق في خناقتك ان انا جوه المحكمه الدستوريه وعايز بيتي وعايز شقتي وعايز، بدل ما اتفرع بقى لما ايه، لما تلاقي حقك ما جاش بالطريقه الفلانيه روح اتفرع بقى. يعني نحاول لابد من البحث وراهم بقى. برضو شغله المخابرات وشغله مش شغلتنا، لان انت حتى هتعرفهم منين؟ يعني هما لو دخلوا لك على انهم سياح انت هتعرفهم منين؟ واحنا هنشوف الدنيا هتمشي. انا اتعودت امشي خطوه خطوه، ولو حققت نجاح في الخطوه دي اصعد للخطوه اللي بعدها. لو ما حققتش نجاح يبقى بغير الخطه واشوف خطه بديله. فخلينا ماشيين خطوه خطوه ونشوف الدنيا هتروح فين. اشكركم ان انتوا كنتوا معايا، واتمنى ان دايما تكونوا هادين مطمنين محافظين على حقوقكم القانونيه، عارفين حقوقكم الدستوريه، لان هو ده سلاحكم ضد الاشاعات اللي اي حد هيروجها. اشوفكم على خير، ويا رب دايما مطمنين وامنين، والسلام عليكم.